السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أصدقائي الأعزاء، اليوم راح أشرح لكم كيف نقل نغمات والفيديو من الكمبيوتر إلى الآيفون. طبعا الطريقة كلش سهلة. أول شي نربط الآيفون مالتنا على الكمبيوتر، ثاني شي نفتح برنامج ال iTunes. طبعا اذا كنت انت جديد باستخدام الايفون، حتلقى الاعدادات مالتك بهذا الشكل. لما تفتح ال iTunes، تجي على الايفون، حتطلع لك هذه القائمة. انزل لاخرها، تسوي هذه العلامة صح، إدارة الموسيقى والفيديو يدويا. وانت اذا كنت حاب ايضا تفعل هذه الخيارات، اقراها وشوف اذا فادتك، فعل اللي تحبه. بعد ما اعطيناه صح، نعطي تطبيق. هنا طبعا حيحذف كل الموسيقى مالتي لانه انا سابقا ما مسوي مزامنة. ما مشكلة. تمام، هنا هسه سوى لي تحديث للاعدادات بين الجهاز والكمبيوتر. هسه نجي هنا على اجهزتي، موسيقى، افتح لي هذه، ما عندي ولا مقطع موسيقى. شوف احنا وين مخزنين الموسيقى. مثلا هذه كان عاجبني هذه النغمة، انقلها عن طريق السحب والافلات. نقلت النغمة. ثانيا اسحبها بهذا الشكل. ايضا بهذه الطريقة ترهم على الفيديو. موفقين ان شاء الله، ولا تنسون من صالح الدعاء. اخوكم محمد سامي الدليمي.